شحال شحال باش نقول لك. كوكو مرحبا بكم في فيديو جديد. مقلب جديد. وهذا كما كتشوفوا هنايا رميسة راه دارت لي مقلب، هاكو رميسة دارت لي مقلب، وانا بغيت اجي نرجع على هذيك الساعة حتى ما ترتاح اجي نرجع على ساعة المقلب. كما اتفقت ماما مع رميسة، لا رميسة اتفقت مع ماما باش يديروا لي مقلب. انا كنت اجي نتفق مع ماما ندير لها مقلب الرميساء، قالت لي هي مقلب كما شفت انا غندير لها مقلب واحد الحاجة اللي عزيز عليها او بغات ديرها، كنت ما معاهاش الضحك حتى هي، كنت اجي نديرها لها. وشوفوا الفيديو باش تشوفوا شنو هو هذا المقلب وش غتكون ال réaction ديالها. فيديو جديد مقلب جديد. رحنا اليوم كنا في المدرسة، أنا مشيت للمدرسة اليوم كنت قارية، سالينا القراية مشيت للمدرسة و غندير لها مقلب. شدت لها موشة، عطيها لها موشة، شتي موشة التليفون غندير الصوت ديال الموشة وهذا ديال الجاكيط. شوفوا الفعل ديالها. صافي دابا غندير داك الفيديو تتجي رميسة ونكمل. قلت لها هاي رميسة جات، قلت لها سيدي تصور الفيديو، قالت لي لا تسنيت نبدل الحوايج، نقول لها راه هاد المفاجأة وعاودت تبدلت الصور ولا الفول. المهم رميسة هاي المفاجأة ديالك هنا. قالت لي دابا وين تلبسي؟ دخلت انا بدلت حوايجي، لقيت لابسه نفس السروال، المهم هذا الكوكر الفوق وصافي لا غنطلع على التغيير. قالت لي لا والو غادي لا انا ما كنتش نقول انا نثق في هذا البشر هذا، واخا نموت ما نثقش فيها. كيفاش يلا غنقول لها شي حاجة. اش شنو ممكن تكون دايرة؟ ما عليك ما شي حاجة، ما نعرفش. انت ممكن تعجبينا واحد الحاجة واعرة واعرة. وصافي زيدي طلعي. يلا بشوية بشوية، ما ديريش بالجهد. خلاص قاسم. دير الشرطة. هما في حال شي دبدوب شي اللوز، اللوز. نقتلها. شنو هي؟ سمعتي؟ دابا اش ندير؟ سمعتي؟ ويا هاد الوجه تكتب سميتي. اش سمعتي بعدا؟ مياو. لا لا قلت لك انا من سمعتي انا والو. واو. ودني كيميو كتخيل. واش كنتخيل؟ ما نجيب لك لا واش غندير واش هادشي. ما سمعت الصوت انايا ونفس داكشي. صافي قول لها شنو هي. بصح مشى مشى مشى. قلت لها واه. يلا سيري كنت لازم سيري لا تزيدي سيري عيطي لها نسي. وين اجي بزاف لعبت مع الصباح خايفة غتكون ماشي كي دايرة؟ كي دايرة البروك تاع الاطفال. شنو كي دايرة الكولور ديالها؟ انا شفتها. تخيلي فرحانة. صفار. فرحانة. واش غتسميها؟ ما شفتش حتى شي حاجة. كريستا. كريستا. عشت أستقيا كريستا. نحب ندير كود ديال الشاي. يلا حيدي شوفي. تحمست كبير. بحال طريقة بحال كيلو. بزاف. حيدي حيدي. ممكن بحال شنو؟ زين الشر ديالك زين كريستا. وزين كريستا. وليت كنجيب لك مشا. قالت لي انا غنمشى. يسرا مولات الفكرة. المهم هذا هو المقلب ديال الرميسة كي جاكم صافي. بس وسلام عليكم. كي جاك المقلب؟ كيزبس كملت. سبحان الله حال جبت في الملاحة. اش كنتي كتظني لي في الاول قلنا لك مفاجاة؟ كنت كنضرب إسراء. مفاجاة ملي قلنا لك مفاجاة اش كتظني؟ للأسف ما كاينين جوج من الرميسة. اش كنتي كتظني في الاول ملي قلنا لك مفاجاة؟ طبعاً. شي ليمون، شي دانون، شي مسكه، شي فلفل. هذيك مفاجأة، هذيك مفاجأة. عندهم حاجة باش فلوس نشريها. اجي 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 تا فين غادي نهادو مع هاد المشاش هذا؟ زعما غيديروها بصح. هادشي ما بقاش غنقلب، ما يمكنش. وتسناونا في فيديو قادم، وما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في القناة.